تربو، قدمها حتى الصباح ولا حتى تبدا سخون الموتور، ديما تعمل هكا تخرج دخان ابيض. معرفش كانت تنجم تفيدنا وقولنا à peu près شنيا معنا المشكلة ان شاء الله. شفتها كيفاش تعمل، باش نعاود نرجع. على فكرة خذيت لها produit اللي ينظف les injecteurs، ما عملت حتى شيء، صبيته في réservoir، مشيت بها 400 كيلومتر ما صار حتى شيء. ان شاء الله تكون تنجم تفيدنا ويرحم والديك. السلام عليكم. على فكرة خذيت لها produit اللي ينظف les injecteurs، ما عملت حتى شيء، صبيته في réservoir، مشيت بها 400 كيلومتر ما صار حتى شيء. ان شاء الله تكون تنجم تفيدنا ويرحم والديك. السلام عليكم.